وجمعة sportive اليوم في شخصية صحفي رياضي قطري. صحفي رياضي. صحفي رياضي قطري. كلمت joueur تونسي يلعب في الترجي الرياضي التونسي والمنتخب التونسي، لاعب مميز هو، وحكينا معاه شوية، دردشنا معاه. نسمعوا شنو حكى tout de suite مع بوجمعة sportive. بوجمعة sportive. الو. الو، مرحبا. مرحبا. شو الاخبار سعد؟ لاباس الحمد لله. ويا سعد بقير من الترجي الرياضي التونسي. نعم سعد، واللقب بقير؟ بقير. سعد بقير، سعد بقير، شو الاخبار سعد؟ عسلامة اخوي. عساك طيب. لاباس، شكون معاك؟ وياك بو جمعه من قناة الدوري والكاس. ما نسمعش فيك، شنو؟ وياك بو جمعه من قناة الدوري والكاس. عسلامة، نتشرف اخوي. بغينا نشوف وقت يناسبك سعد، على اساس انه يكون في لقاء تلفزي نبثه على قناة الدوري والكاس. متى الوقت اللي يناسبك؟ وقت يساعدك انت. ما فهمت عليك سعد. في اي وقت، في اي وقت يساعدك انت. يساعد منو؟ يساعدك انت. ما فهمتك سعد. منو يساعد منو؟ ايش تحب؟ وقتاش منو؟ وقتاش تحب، وقتاش تحب. ما فهمت عليك. انت شنو سالتني انت؟ بغينا نشوف الوقت اللي يناسبك. انا في وقت موجود. في اي وقت تكون موجود فيه. انزين سعد، بيكون اللقاء التلفزي بيكون متمحور على عدم استدعاء سعد بقير للمنتخب الوطني التونسي في كأس الأمم الأفريقية الأخيرة. مرحبا بك خويا. بيكون هذا الشيء الأول، الشيء الثاني بيكون عندنا أنت بداياتك وين كانت سعد؟ بدايتي كانت في اتحاد التطاوين، من ثم انتقلت للملعب الجابسي. إلى الملعب القابسي، نعم الملعب القابسي سعد بقير. متى الوقت اللي يساعدك يناسبك سعد؟ وقت تحب أنت. أنت تجي يساعدك. بنتواصل معاك سعد. بيكون اللقاء طبعا فيه غداء وكذا وعشاء وعزيمة يعني ويا الشباب معانا. مرحبا بك. شو الاكلة المفضلة عندك سعد؟ انا خويا كل شيء ناكل. ما فهمت عليك سعد. كل شيء ناكل، كل شيء. نحب المقارونه. المعكرونه. المقارونه. لا معكرونه ولا مقارونه؟ مقارونه. مقارونه. سعد شو موضوع يا سعد اللي عنده سعد؟ سعد اللي عنده سعد هذه عند سي رؤوف خليف. هو تو جاوب. انت شو اللي يا سعد اللي عنده سعد؟ شو تعني لك يا سعد اللي عنده؟ لاني ما اعرف، انا شفت يا سعد اللي عنده سعد ولازم تنام بكير، عفوا بكير، وتصحى بدري. شو الموضوع هذا؟ على شو متمحور؟ ما نعرفش على شو تسال عادي. انا في تونس في شارع الحبيب بورقيبة حصلت سيارة اجره مكتوب عليها في البلور الخلفي تنام بكري، عفوا بقري، وتصحى بدري او تصحى بكري. فشو هذه رسالة لسعد بقير ولا ان جمهور الترجي؟ رسالة للجمهور الافريقي. سعد فكرتني على موضوع النادي الافريقي، بعد تسجيلك الهدف في الدربي الاخير الهدف الاول توجهت لجمهور النادي الافريقي. صوتهم كان مزعج، طلبت منهم الصمت للحظات. جملة مش مسموع، جمهور الترجي صوته هو المسموع في الماتش. لا انت يوم اتجهت بعلامة الصمت لمنه؟ جمهور الترجي او الافريقي؟ اتجهت الى الجمهور الافريقي، رسالة معناها خاصة لهم هم. رسالة خاصة، SMS هذه. عندي رسيد معناها بال SOS بعد. ال SOS شو هذه؟ حق سيارات recovery؟ انا اعرف ال SOS تشيل السيارات هذه recovery، يعني السيارة تكون خربانة يمر ال SOS ويشيل السيارة. شنو ال SOS؟ السيارة صحيح. ال SOS انت عندك شركة مال سيارات تطرش ال SOS حق السيارات ولا recovery ولا؟ في الامارات. عندك منو؟ في الامارات. في الامارات. شركة recovery في الامارات. شو اسمها سعد؟ اسمها سعد اللي عنده سعد. ولكن عندي سؤال، منو اللاعب اللي تتمنى سعد يكون موجود معك في الترجي التونسي؟ ماشي. لا سعد انت تطلب شيء مش مستحيل، بعد المستحيل. اعطينا لاعب يكون موجود. خاطر من بعد ميسي ميسي وكهو. تبي ميسي يكون موجود معك في الترجي؟ ميسي وكهو. يعني تحب برشلونة اعتقد انت. بالطبيعة. خلاص احنا بنتصل بالسيد حمدي المدب بنقول له سعد بقير يبغى ميسي يكون موجود في الترجي. سعد بقير شكرا جزيلا، كان معك ابو جمعه من قناة الدوري والكاس، بنتواصل معك ان شاء الله اليوم بين الساعة 6 و7 مساء. لا ان شاء الله. شكرا يا سعد بقير، شكرا. كانت هذه بوجمعة sportive اليوم، كان معنا لاعب الترجي الرياضي التونسي سعد بقير.